بسم الله الرحمن الرحيم. معكم محمد شحاتة. أنا حابب أتكلم في قضية صفقة الغاز، لأن للأسف أنا اللي استفزني وخلاني إن أنا أطلع أتكلم إن أحد الإخوة السوريين بينتقد مصر. أنا مش عارف، يبقى الإنسان كله عيوب وبينكش في عيوب الآخر. يا أخي طب ما تبص على نفسك الأول، بدل ما تلوم مصر وتعرف القصة بأصلها وفصلها من بدايتها إيه. شوف القصة الأول، إيه قصة الغاز المصري الغاز الإسرائيلي، وبعد كده أحكم، وبعد كده أتكلم وقول رأيك. يا أخي ده إسرائيل عمالة تضرب في سوريا ليل ونهار وتحتلها. أنا ما شفتش الجيش السوري رمى بلاش رصاص، طوبة في الجيش الإسرائيلي، بل بالعكس الشيباني طلع يجري يقابلهم في أوروبا وفي تركيا وفي روسيا، عمال يبوس الأيادي عشان ما يخشوش سوريا أكتر من كده. ما كلمتش في دي ليه؟ اشمعنى مصر هي اللي واقفة في زوركم وبتدوروا عليها وتنكشوا فيها؟ يا أخي جحا أولى بلحم طوره. والوجه الله هفهمك. سنة 93 تم أول اتفاق بين مصر وإسرائيل لتصدير الغاز المصري لإسرائيل، مرورا بالأردن، لأن الأردن بتستورد هذا الغاز، وكان المفروض يوصل لسوريا ولبنان. الاتفاقية دي تمت لسبب، لأن سنة 92 تم الاتفاق السلام بين إسرائيل وفلسطين في معاهدة أوسلو، كويس، اللي بيها فلسطين خدت أو الضفة خدت الحكم الذاتي. فبناء عليه قلنا خلاص السلام هيحل وهيبقى فيه هدوء في المنطقة، نشجع إسرائيل نديها الغاز المصري لعل الأمور تهدى ويعرفوا إن إحنا مش مش عايزين نولع الدنيا. لحظة، أنا بتكلم سياسة واقتصاد. أما الشعب المصري فهو لا يقبل إسرائيل شكلا ولا موضوعا، ولا يقبل أي تعاون من يوم ما وقعت كامب ديفيد. لكن لابد إن احنا نفرق بين العواطف والحقيقة أو الواقع اللي لابد إن احنا نعيشه. في فرق بين الاتنين. زي بالظبط يكون في جار قدامي أنا مش طايقه، ما بكرهوش، بكرهه كره العمى ومش عايز أسكن جنبه، ولكن هو جاري. لكن لما بشوفه بقول له صباح الخير وهو بيقول لي صباح الخير، واحنا مش طايقين بعض. ليه؟ يا سيدي انا بتقي شرك وانت بتتقي شر. ما احنا جبرنا ان نكون جيران. من 93 ل 2009 2008 وحصل بعد كده ان الغاز المصري قل، وبعد كده وقف التصدير الغاز لإسرائيل. قامت ثورة 11، استغلت إسرائيل غياب السلطة السياسية في مصر، وراحت رفعت دعوة قدام المحكمة الدولية بتطالب مصر بالتعويض لعدم التزامها بتوريد الغاز لإسرائيل. وتم الحكم في الوقت دون على مصر بغرامة 1.5 مليار. ومصر في هذه اللحظة كانت مغيبة سياسيا، حتى لدرجة ان هي ما بعتتش اي وفد من المحامين
ان هم يدافعوا عن القضية ان احنا ما عادش عندنا غاز عشان اديك. فالمحكمة حكمت بهذا الحكم. عبال ما مصر فاقت من الفوضى اللي كانت فيها سنة 13 بعد 30 يونيو، وربنا كرمنا بسلطة جديدة أعادت الاستقرار والأمن للبلد، ابتدى الأمر يختلف. تنبهت القيادة السياسية وعملت استئناف في المحكمة الدولية، وجت بعد كده إسرائيل قالت لك طب أنا مستعدية أتنازل عن هذا المبلغ أو جزء من هذا المبلغ مقابل ترجع الاتفاقية تاني. ما عندكش، أنا عندي دلوقتي، خد من عندي. طب يا سيدي هات. لأن مصر في الوقت دوت ما كانش معاها نص مليار ولا 100 مليون عشان تدفعهم لإسرائيل تعويض، فكان لابد من القبول حتى ننهي هذه القضية. إلى أن تم التجديد في سنة 19، وابتدت مصر يكون عندها محطتين إسالة في إدكو في دمياط، فبتاخد الغاز لأن الأنابيب موجودة من سنة 93. الأنابيب موجودة واخدة الخط بتاعها لحد الأردن وإسرائيل. فإذا هنا التكلفة بتقل كتير جدا جدا. أنا باخد الغاز الخام وبسيله في المحطات اللي عندي وبستخدمه أو بعيد تصديره مرة أخرى، كويس، وهكذا. اللي حصل في الصفقة الجديدة ديت هي نفس الصفقة، كويس، بس كل الحكاية مصر عندها عجز في الغاز دلوقتي. صحيح الحمد لله رب العالمين في اكتشافات جديدة في الطريق، بالإضافة إن سنة 27 هتبتدي محطة الضبعة النووية هتولد طاقة، لكن إحنا عندنا مصانع كتير جدا بتعتمد على الغاز الطبيعي، والتكلفة لما بتبقى عالية ده بيقلل الاستيراد. عملية اقتصادية مصر في أشد الحاجة إليها. زي ما سوريا لجأت إن هي تمد إيديها في إيد إسرائيل عشان أمريكا ترضى عنها وترفع عنها العقوبات ويبتدي يجي لها استثمارات، ما هو ده من مصلحة سوريا ولا حد يلومها عليه. ما هو برضه بيدوروا على مصلحة البلد إن هي تقوم. حد يتكلم في ده؟ حد عارف في ده؟ بالعكس، كل ما هو في مصلحة الشعب السوري وسوريا نحن نرحب به. فتم التجديد. مصر على أساس هتاخد 1.5 مليار متر مكعب يوميا من إسرائيل بهذه الصفقة. مصر مش باحتياج لهذه الكمية، لأن مصر بتاخد اللي يكفيها وبتصدر. لازالت الأردن النهاردة بتعتمد على مصر في الغاز، وقد تنضم مستقبلا سوريا ولبنان لهذه الأنابيب، كويس. ومعنا اتفاقية جديدة مع قبرص واليونان. فاحنا غرضنا ان احنا نشغل محطات الإسالة اللي موجودة بكامل طاقتها، نستخدم ما نستخدمه ونصدر ما نصدره. ولما نتنياهو وقف ما فرقتش لأن احنا واخدين الموضوع عملية تجارية، ما هياش موضوع عملية سياسية. فأرجو إن أي واحد بدل ما يغلط أو يلوم أو يعاتب يشوف الموضوع جوانبه إيه، بداياته إيه، واللي وصلنا له ده ليه، وبعد كده يحكم ويتكلم. بلاش الكلام العشوائي اللي بلا باك جراوند، بدون خلفية. ربنا يحميك يا مصر ويبعد عنك ده. وتحيا مصر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.